Ilyes Ben Moussa, directeur général de la CGL, et aussi membre actif de l'association Transparency. C'est bien. Je peux solutionner votre problème. خاصنا نخلصوا الضريبة. ما قلت لك غير انا اللي نخلص الضريبة في هذه البلاد. كنظن بلي شدينا راس الخيط. هذوك الجوج ما واضحينش ليا. تنهضر على حمزة والياس. نقدم لك اختي ناديه. مشرفين. Enchantée. شك ساكتة نادية. راه كنسمعك السي شاكر، ما تنساش راك الاب الروحي ديالي في هذه المهنة. Qu'est-ce que je te fais؟ Qu'est-ce que tu m'as fait؟ Tu menaces mon père. الأخ بوليسي. ماشي انت هو اللي تكرفص على واحد السيد البارح؟ لا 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 لا، انا غادي نشد ولدي ونجبد ليه ودني باش يبعد من طريقهم. كنظن باللي انت بلاصتك ماشي هنا وخصك تكون une grande star. وانا نقدر نعاونك. هادشي ولا كيبان ليا في شي شكل. الدراري، داك خينا راه اتصل بخويا. علاش كنهضروا بعدا؟ هذاك الياس. هذاك اللي جا على برا. واش جاي يدير في مدينة قديمة؟ يبيع البوش. انسه ناديه، خانا طاح في الشبكة. Je connais pas ton père. Ta gueule, ta gueule. Écoute, écoute, écoute-moi bien, je vais te donner un conseil. Déménage vite. Alors écoute, fiston, tu prends tes valises et tu dégages. شكون اللي عيجيب لك 10 كيلو ديال الكوكايين ونزل فوق الطابله يقول لك انا جيت؟ شي سينمائي دقه واحدة، والعجب هذا. حتى انا هادشي بان ليا في شي شكل، وبيني وبينك الصعب تيق في راسو وباين عليه ماشي سكاكري. I've seen all your films. I know everything about your work. And I also know that the next film you're going to be producing is about the greatest comedian of all time, Charlie Chaplin. يلا دوما. عين سلمى.